السلام عليكم خوتي، راني هنا داخل واحد shopping اسمه Migros، Migros ولا. شوف، 1 euro يعطيك احسب 27 ليرة و و 1 pound تاع الانجليز تعطيك 32. هاي طلعوا الحساب، هذا 87 ونص تونة، هذا 124، هذا 119، هذا 56، هذا déjà 2 pound. الاسعار راهم كيما الانجليز، اسمح لي، الانجليز هذا يدير 3 pound ولا 350، كيف كيف. هاوليك 120، تسمى 3 pound. دوك نزيد نوريكم واش كاين. هايك زعما هذا تاعهم، ها 1 pound، اكثر من 1 pound. هاوليك شوفوا الاسعار، هاذيك غير 104. هذه طوماطيشو، لحقوا للزيت ليك 200 ليرة اخو، 198، غير قول 200، 157، 5، 159، 143، 140، 167. زيت الزيتون ما تهطش، كارثة. 380، 284، هذا 400 ليك، زعما شغل لوكس، 460، 450، 480، 540. ما تشوفش هذيك 33 وشي، 575. مرض يا اخو. هذيك تسمى غير قول 20 بوندا تاع الانجليز، تسمى واحد 600 الف تاع الجزائر. هاوليك الزيت الاخر، هاي رخيصة، ماشي même pas ليترا، 127. هاو الزيت شوف 58، 47، 150، واحد 2 euros et quelques، 73، 99. كيما قالوا من هنا كلا عدس 68 ليرة. لا عدس. هاوليك هاد الأحمر اللي نحبو 51، كيف كيما ال prix كيما تاع الانجليز. هادو المحرمات الله يستر. شوف 12، الماء 12، 13، تسمى نص اورو، وهذاك 25، 1 euro تاع 5 لترات، وتحت 45، 2 euros هذاك تاع 10. تسمى انا راك شغل في l'Europe، انا في l'Europe افهم، ما دخلوش في ال EU. زادت المعيشة عجب يا ها مني جي 28. هاكو خاوتي ما شوف هذه رخيصة ب14، زعما ما كاين والو. OK مكسرات ال prix كيما الانجليز، هاني 64، 2 pound، 2 pound، 2 pound فيها 150 غرام، تاع الانجليز فيها 200 غرام، تاع الانجليز من الامريكان. هاي نزيدو نشوفو. غالية خالتي والله غالية. هم les prix شوف حاشاكم تاع الطوالات 108، تسمى 3 pound، غالي على الانجليز، على Aldi، تاع Aldi دير واقيل 2 pound ولا، تسمى هنا غالي من ولا ريح 3. هذا دي 3 euros، ومن تحت شحال يدير 10 euros. هذا انا بالك راني غالط، بالك كتر. هذاك من تحت يدير 10 euros، هاك 10 اورو، والله غير 10 ولا كتر من 10 كاع. هو غلات عجب خاوتي، لا غلات. les shampoings ما تهدرش، ديك 166، 166، 299. 69. هذا رخيص. ولا الشامبو يدير 76. هاوليك هذا كلير 76 which is 25، 25، 50، 3 اورو. قاعد بيا اكثر من l'Europe. تروح لي Aldi ولا Lidl تجيب واحد 70 بينسا ولا 80. ياك هذاك 230. ما تقعدوش خاوتي، انا باش نوريكم. هذا ما كان. هادو يحم باباك شحال يديرو في Aldi؟ 60 p. ديك هنا شحال؟ ديك شحال؟ 2 اورو. اكثر من 2 اورو. واش راني نهضر؟ 3 اورو. هضرة كيف كيف. هادو 3 اورو يا خويا. انا وريت لكم à peu près خاوتي. واش نقول لكم؟ هاليك 2 اورو. هاليك هادي 2 اورو. هادي كتر، هادي واحد 3.5. مرض يا اخو. هاي dentifrice، هادي اللي رخيصة برك. راني في هاد ال compagnie Migros. هادي 177 ديك. هيا خوتي، انا نبوجي لها. سويت لكم الاسعار à peu près هكدايا. هنايا في الترك الدجاج 59. واش ياكل l'Algérien؟ دجاجة 59 which is 2 pound. طلعوا على حسب 60,000 الدجاجة. هذاك 69 وهذاك 183. شحال غالي خو. هادي ما كان والو. 163 اسكالوب، ماشي كيلو، شغل اللي يحط لك هكذاك ويدور. 66 ليرة البيض which is 2 pound et quelques، 2 pound et quelques. كيما الانجليز تقاعد بيا خو، ما تخلصش هنا. ليك هذا شحال يدير؟ 590 بوندا. باش واش معناتها هذاك؟ وحرامات. هاوليك الحليب 34، الزبدة 160 ولا الجبن تاعهم 160، 63. فرماج ما تقدرش كاع تشهى هنايا. ولا هاوليك شوف 80 ليرة، 90 ليرة، 90، غير ب90 which is 3 pound. غير 3 بوندات تاع الانجليز وطلع 4 اورو، وطلع غالي على الاوروبي هسه كتر كاع. واقيلا انا اللي غلط. OK خاوتي، انا راني وريت لكم à peu près باش يريد دير واحد 3 اورو، 3 اورو. مقالون الاخرى هذه les boîtes اللي دير 10. انت تريح غير تاكل مقارون، فهمتني؟ هام ليك اللوبيا عداسي 67، روز 40، 40، 64. هاد اللوبيا هادي 132. هذاك واسمو تاعهم البولغر 33 which is 1 pound. غير بالبوندا وطلع. هاي لوبيا 70 ريال which is 2 pound. حميصة 7.5 بوندا. عدس بوندا وطلع. اي خوتي تهلا، انا وريت لكم à peu près هنا. هاي انا راني خارج، بعد لك ما يبيعوا حاجة مليحة. السلام عليكم.